سلام كم يتخونوا كبرات تخاتاتلتي ساتلايت تلفزيون أسنا نلومي حد ميازيا كلتشن عسران شدشتن زتدالو زيناتات حيزلكم قريبا لقو بقدام نتبتاتهم نكم بعل آل شبابن حوتن زأمسلو بأمريكا قبرش براوين قجلتا تباهلهم زتبينو عطوقات وتهدرو حاجز كم تقبر بأمريكا تخصص إيرترا كاب إيران ناب حوتي زلا أخو زلو أصوارات كم التحلال كوينات سرح كم زلا زوز حابريتام سرعات بلصقنا كم قصلتاتي قبل على تግራይ ተሊሙ ወዘሎ ዘርእናይ ምጽናት ውዲት አውጅዎ ብዘሎ ዕጽዋን ክልከላን ኣብታ ክልል ከቢድ ማሕበራዊ ቁሉላው አጋጢሙ መናእሰይ እግሮም ናብ ዝመርሖም ኣብ ዝወጽሉ ዘለዎ እዋን ሎም ለይቲ ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ዝጓዓዙ ዝነበሩ 81 መናእሰይ ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ምእታዎም ፖሊስ ምግላጹም بريزيدنت إيران مسعود بازكشيان قال قدم كونتات تتماليهم هاغورو مس أمريكان إسرائيل زكير زلو كوينات دون مبال أدلاي قربنت كم زلوه كحبرن كلام بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب جن أبلع إيران زجمر ورار نمقصال ندحريت كم زي تمتن زتا كم زي قبرن كفكر تسمع الله زبلون كالو تنزيناتاتي حزلكم قريبا زلقو كساب موداتام سيسانحكم كتكاتاتولو بخبري يعدم بمسرت كاب وتهدراون سلياون منجتات زرخبكوان بزبل بزعبا مستيرا وحابريتاتات إيرترا بقصالي كحبر زرق مربب حابريتات زهرون رافيو إيرترا كاب إيران نابحوت زلا أخو آتصورات آب مقببال تنطفالا كبل قليصم كم حابريتا زهرون رافيو كاب إيران نابتي آب يمن زركب عطق حيلو حوت زلا أخ آتصوار أب ودبات إيرترا تراجيفو نبحوتي يقنع مهلاو تقيسو أب زحلف ورحت رايس الاستجزية كاب إيران زتلاخز تفلالي عينة تصور أب ودبات باس عن عصب تراجيفو نبتي عطق حيل تلائق له يبل إيرترا أبتي أب مونغو كيدان أمريكا إسرائيل إيران زكير زلو وق سقع إيران محازا بزت فلالي منقد دي زتراغاغز أكوان تقنم بزعبازي بمنقد ودباتا بلا كاب إيران نبحوت زلاخ أصوار أب مكبال تسرح الله زبل وصي زلا حابريتا قنم حاكو نوتو نمرقاز زاقيت زغربه سندو مرتعو يلن إيرترا نكم بعل آل شبابن حوتن زأمسلو بأمريكا قبرش براين قجلتا زتبينو عطوقات نياس وارن سلطنان حاجزات تقبريا زبل كستات بترقاقامي كقرب اللازز انحا خوينم إذ حجي بزهورن رافيو قريب زلا حابريتا حاقنت انتحليوم مستي أب مونغو إيرانن أمريكان تفتير زلا قونسي تتحيزو حوتين مسمرك أيح بحر كعصو مخانو كفكر آبز اسمع لزلا اوام عبلعلي إيرترا سقم تكوسر زلا تخقلو لعليم سرعات بلصقنا كم قصلتاتي قبل على تግራይ ተሊሙ ወዘሎ ዘርእናይ ምጽናት ውዲት አውጅዎ ብዘሎ ዕጽዋን ክልከላን ኣብታ ክልል ከቢድ ማሕበራዊ ቁሉላው አጋጢሙ መናእሰይ እግሮም ናብ ዝመርሖም ኣብ ዝወጽሉ ዘለዉ እዋን ሎም ለይቲ ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ዝጓዓዙ ዝነበሩ 81 መናእሰይ ኣብ ኣሸጎዳ ከም ዝተታሕዙ ፖሊስ ኣፍሊጦም أب زوبا دوبو مبرق تግራይ وردا 7 عندرتا لومي ناب 23 مقابيت كلتشن 18 عامة تمرت قئز زوجو حليتي بزي حقا من قد زوجو عزو زنبور 81 منأسي أب أشقودا كم زتتحزو زحبرة بوليس تግራይ أب حصير اوان بتمساسات من قدي نزي حقا وأقباب كابتاكل الكوز زفتونو بأماي زغصر منأسي كم زحازي أفليتهم እዚ ከም ዝልን ከሎ ኣብዚ ሕዝንያ ዘለና ሰሙን ፖሊስ ክፍለ ከተማ ሓድነት ህይወቶም ኣብ ሓደጋ ወዲቆም ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ክስደዱ ኣብቲ ክፍለ ከተማ ጣብያ ኣይና ዓለም ኣብ ፀቢብ ገዛ ተዓጽዮም ዝረኸቦም ልዕሊ 9 መናእሰይ ከም ዝሓዘ ኣፍሊጡ ምንባሩ ይዝከር أبز حجي اوان منا السيف قد بحرن برخان قداي موت ناخونو معالتاو مرد أبز سمع الزل اوان زي امون مفتد لالو كوينون بحد غنيا كونتات كو غعزو بأكلات سطتا كمز تتحزيئو بوليس غليس زلم سرعات بلصقنا أبك لتشن عسران لفن تحيلتات عديمو أبلع لتقريب أبز أوجه ورار لعلي 600 سلمان سبات كسنتن كلم لعلي 1 مليون سبات دماكا بيت مربوتم سوغيقو أبفقود معسكرات سودانن أبوشت تقريب زركوب معقوب تمزابلتن كرفحنا براكو حلفو جيريوم
እዚ ኣብ 2022 ዝተበጽሐ ስምምዕ ፕሪቶሪያ ተግባራዊ ከይከውን ሓንጊዶ ህዝቢ ትግራይ ከም ህዝቢ ንምጽናት ወተሃደራዊ ጸጥታዊ ኢኮኖሚያውን ፕሮፓጋንዳውን ካልእ ዕቁር ሃብቲ ተሃገርን ኣኽቲቱ ለይትን መዓልትን ክሰርሕ ዝረአ ዘሎ ስርዓት ብልጽግና ኣብዚ ቀረባ እዋን እውን ኩሉ ናብ ትግራይ ዝለኣኽ ዝነበረ ባጀት ደው ብምባል ዳግማይ ወራር ንምክያድ ኣብ ምሽብሻብ ይርከብ ኣሎም። ፕሬዚደንት ኢራን መስዑድ ፔዜክሽያን ገለ ቅድመ ኩነት እንተተማሊኦም ሃገሩ ምስ ኣሜሪካን እስራኤልን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ደው ንምባል ኣድላይ ቅርብነት ከም ዘለዋ ተዛሪቦም። እቲ ፕሬዚደንት ምስ ፕሬዚደንት ባይቶ ኤውሮጳ ኣብ ዝገብሮ ናይ ቴሌፎን ዝርርብ እዩ ነዝርእቶ ሂቡ ዘሎም። ኣድላይ ቅድመ ኩነት ክሳብ ዝተማልአ ብፍላይ ድማ መጥቃዕቲ ንኸይድገም ንምክልኻል ዘኽእል መተኣመን እንተተማሊኡ ነዚ ጎንፂ ደው ንምባል ዘኽእል ኣድላይ ተበግሶ ኣለና ኢሎም። ፔዜክሽያን ብዝኾነ መንገዲ ዝግበር ኢድ ኣታውነት ሓይልታት ወፃእ ኣብቲ ዞባ ልዑል ሓደጋ ከም ዘለዎ ካብ ቤት ጽሕፈቱ ዝወፀ መግለፂ እውን ኣጠንቂቕሎም። እቲ ፕሬዚደንት ወሲኹ ሃገራት ኤውሮጳ ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝኽተልኦ ኣዕናዊ መንገዲ እውን ብኣህግራዊ ሕግን ሃናፅን ሞያውን ዝምድናታትን ዝተመስረተ ፖሊሲታት ክትክኦ ከም ዘለወን ኣዘኻኺሮም። ኢራን ልዕላውነት ጎረባብታ ከም ተኸብርን ናይ ምጥቃዕ ዕላማ ከም ዘይብላ ዝተዛረበት ፕሬዚደንት ኣብ ገለ ካብዘን ሃገራት ዝርከባ ወታደሮ ማዓስከራት ኣሜሪካ ንኢራን ንምጥቃዕ ይውዕል ኣለዋ። እተን ሃገራት ድማ ከምዚ ዓይነት ተግባራት ንምክልኻል ዘለወን ሓላፍነትን ኣይፈጸማን ኢሎም። ፔዜክሽያን ወሲኹ ኣሜሪካ ብፍጹም ኣብ ዲፕሎማሲ ኣይተኣምንን እያ፣ ኢራን ሕጋዊ መሰረት ርእሰ ምክልኻል ኣለዋ ኢሎም። ፕሬዚደንት ቤት ምኽሪ ኤውሮጳ አንቶኒዮ ኮስታ ድሕርቲ ብቴሌፎን ዝተገብረ ዝርርብ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ኩነታት ማእከላይ ምብራቕ ኣዝዩ ሓደገኛ ክብል እዩ ገሊፅዎም። እቲ ዝርርብ ኢራን ነቲ ወጥሪ ከተቃልልን ካብ ወተሃደራዊ ስጉምቲ ክትቁጠብን ጻውዒት ንምቕራብ ዝዓለመ ምንባር እውን ሓቢሮም። ብተወሳኺ ሲቪላዊ ትሕተ ቅርፂ ሓለዋ ክግበረሎም ከምኡውን ኩሎም ወገናት ኣህግራዊ ሕጊ ከኽብሩ ፀዊዖም። ነቲ ኩነታት ንምህዳእ ኢራን ኣብ ልዕሊ ሃገራት እቲ ዞባ ትፍጽሞ ዘይቅቡል ዝበሎ መጥቃዕቲ ደው ከተብሎን ብዲፕሎማስያዊ መንገዲ ብእወንታ ክትዋስኣን ድማ ተላብዩ። ብተወሳኺ ኢራን ብመጻቦ ሆርሙዝ ናይ ምጉዓዝ ናጽነት ንምርግጋጽ ምስ ሕቡራት ሃገራት ክትሰርሕ ፀዊዖም። ብኻልእ ዜና ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝኸፈተቶ ኩናት ድሕሪ 2 ወይ ክሳብ 3 ሰሙን ዘሎ ግዜ ከም ዝውዳእ ገሊፆም። ምስ ኢራን ኣብ ስምምዕ ምብጻሕ እቲ ኩናት ንምውዳእ ቅድመ ኩነት ከም ዘይኮነ እውን ሓቢሮም። ትራምፕ ትማሊ ኣብ ዋይት ሃውስ ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦም መግለፂ ኣሜሪካ ምስ ኢራን ትገብሮ ኩናት ኣብ ቀረባ እዋን ከም ዘብቅዕ ብምምልካት ወተሃደራዊ ስጉምቲ ኣሜሪካ ካብ 2 ክሳብ 3 ሰሙን ኣብ ዘሎ ግዜ ክዛዘም ይክብል ተሰሚዖም። እቲ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ቅድሚ ሓደ ወርሒ ምስ እስራኤል ኣብ ልዕሊ ኢራን መጥቃዕቲ ምጅማራ ኣብ ዝቐመጠቶ ዕላማ በፂሐ ዝበለ ኮይኖም እቲ ቀንዲ ዕላማ ኢራን ኒውክሌራዊ ኣጽዋር ንምምዕባል ዘለዋ ዓቕሚ ምድራት ምዃኑን ኣሜሪካ ሕጂ ትስራሕ ትውድኦ ምህላዋን ገሊፆም። ብተወሳኺ ኣሜሪካ ንሰማያት ኢራን ትቆጻጽሮ ከም ዘላን ናይ ስርዓት ለውጢ ብቕትለት ሓያሎ ላዕለዎት ፖለቲካውን ወተሃደራውን መራሕቲ ከም ዝተረጋገጸን ገሊፆም። እቶም ሓደስቲ መራሕቲ ኢራን ካብቶም ቅድሚኦም ዝነበሩ መራሕቲ ኣዝዮም ዝተላሳለሱን ዝያዳ ርትዓውያንን ክብል እውን ገሊፅዎም። ንሱ መራሕቲ ኢራን ነቲ ኩናት ዘብቅዕ ስምምዕ ክግበር ንኣሜሪካ ይልምንዋ ከም ዘለውን ነቲ ቅድሚ ሕጂ ኢራን ዝነፀጎቶ ርእይትኡ ደጊሞም። ትራምፕ እቲ ኩናት ሕጂ እውን ምስ ኢራን ስምምዕ ከይተገብረሉ ክዛዘም ከም ዝኽእል እዩ ገሊጹ ዘሎም። ኣብ መወዳእታ ክቡራት ሰማዕትና ኤርትራ ኣብ ቅድመ መጻረይ ግጥማት ናይቲ ኣብ ዝመጽእ ዓመት ኣብ ምብራቕ ኣፍሪቃ ዝእንገድ ውድድር ዋንጫ ኣፍሪቃ ንኤስዋተኒ ብድምር 4-1 ረቲዓታ። ኣብ ላዕለዋይ ዲቪዥን ግብፂ ምስ ካህራባ ማለት ኤሌክትሪክ እስማዒልያ ተሰሊፉ ዝጻወት ኣጥቃዒ ዓሊ ሱሌማን ኣብ 2 እግሪ 3 ሸውተታት ብምምዝጋብ ኮኸብ ኮይኑ ደሚቑሎም።
بممزنيتات عالم لخاو درجة كعس اجري زصدق ستاديوم بزي مهلاون اتا باغمال قيح بحر تفلت هاغراوت غانتا ايرترام اتي اب هاغرا كتنغدو زغبا صوتا زحلف ربع امروكو كتصاوتيا تجديدام هاغراوت غانتا ايرترا اب قدام اجر ركبن بسالا شوتات علي سليمانن اب كالاي درجة انجليز مشيفل يونايتد زصاوتن عباي اكادام مانشستر يونايتد نبرن سيم ايوب ابراهن ابلع اسواتيني كلت ببادو تعويتا منبارا يذكرم نزس عبن اب اسواتيني اب زكايدو نايكالاي اجري علي بفلايتا اب مبل 50 دقيق باكروباتيك تغمطيلو زتوا اتدنق قدامي تشتم اب مبل 57 كالي تدغيملاص اوتا بعوت اغمال قيح بحري كلت بحده تزازيمم اسواتيني مصنان عتخونا انكوشتو اب توسخ غزي اب مبل 96 دقيقه امزغيباتام اب درجه هاغراوين غانتاتات عالم بملكعيتات فيفا نربعه هاغرات راي بليصا اب مبل 184 تسريع زلا ايرترام اب زحلفه 6 عامتات باصابع تزقصرا صوتات راي اكايدام تزغرم اب مصاري غطمات افكون نموداتا غزي زتصاوتتلو اب مسكرم 2007 انصار اسواتيني مخانيهم كالوت حمشتا هاغراوين غانتاتات مالت ايثيوبيا بوروندي لسيتو صوماليان دبوب سودانن ابتي ادزمص مرك مسكرم زجمر ناي مصاري مدب صوتاتات كم زحلفا ارغاغيصن اللوام افكون 2027 هاغرات كينيا تنزانيان اوغاندان سلستين بحبار انغت هاغرات كوينن نابت وددر بقطا حالفن اللوام إيرتران إسواتينن آب تاريخن مزناي تمال صوتن نرابعي غزيانين زرخبا زلوام آب تقمتي 2006 بسمراب زكايدو قطم بزي شتو بادو ببادئن تفلاليين بتمساسالي 9 مسكرم 2007 آب مبابن رئيس كتما إسواتيني آب زكايدو صوتاون 0-0 تفلاليين اب زد حرن زقت امالو كلت صوتاتات كا اب قدامه اجري ايرترا كلت بزيرو كتعوتن كلام اب زنايت مال صوتا دما ايرترا كلت بحده سعيرام ايرترا اب 1993 كاب ايثيوبيا بوقعنا صنت كاب تركب ندحر نافكون بقيعه ايتفلطنيا اب مصاري كلت 2008 تساتيفا زنبرت كوينام اب مدبا كاليت كوينا زازيما بربعه نطبي نتا قداميت زخونت انغولا دحرا نكينيان اسواتين دما قديمانيرام كاب شعو جميرا ايرترا ابز تمدبلا مصاري صوتاتات كي تساتفت وي عجا دحر موصو اموداتا ساعاتات كاب وددر بملاي نكونفدريشن كعس اجر افريقا مالت كاف تدغاغام صغ مفتارا يطقاسيوم دحرتي اب ورح طري 2020 انصار سودان زكايدوتم حزنتاو صوتام كسابتي اب زحلف عامت غومبوت مسنيجر كلتم حزنتاو صوتاتا زكايدوت لغزي اي تصاوتتن اب حدار 2024 اب مصاري شامبيون هاغرات افريقا نس موادادرتا ايثيوبيا كتغطمون مدب تتحيزلا كونت نبره اب موداتا ساعتات غن كابتو وددر سحيبان حد عابي مخنيات نايزي تدغاغامي كاب وددرات مسحاب اتوم اب ايرترا زمدبرم تصاوتي اتا غانتا ناب وصا هاغرات كتغيشن كلا مسوصو اي ملسنيم زبل سغاتيو ازي قدم حجي اب 2019 اب اوغاندا اب استخايد زوبا وددر حويسو بتراغاغامي اغاطمي حقي سدتنياتات عباي بريطانيا ازيو صنيعكم زلو فليتكم دلهم عباي بريطانيا نا اميغريشن حقتاتا حدا كابتوم ازيوم زصنعو نا اوروبا حقتات بمقبار دوباتاتو حسالا قصصر ناب نبوري ملس زي حقاو سدد دما كبرو سند سبري حقاو تفصامنت يركبالو از منغستي ناب سلطان كاب زمصن دحار عباي بريطانيا مس فرنسا بتغبرو زلا حبراو سراح مترب انجليز نمسغار استخايدو لعلي 4 فتنتات تعاقيتو مالو بمسرتو عل عباي بريطانيان فرنسان اتوم بزي حقاو منقدي بناشتو جلابونا بعباي بريطانيا زاتو سبات مقصبت ناي مأسارن مملاسن حدقا يقاتمو مالو منغستي نتقبنا وقد نقدياب كل درجاتات يتقعلو بزي حقاو منقدي كتسرح انت تتحيزكا مأسرتي موراس دموز كم اونا عقبا دقف مساني قات مكا
نتقبار حق إميغريشن بزملكت 2025 كبر وسن زحزت عامة مهرت كوينا أملع عد إنجليز لعلت شعات شح مأسرتن 19,800 تفتشن تخايدو منقستين نوس وكف هوتيل عقبا كعطو قريط ووسينو اللو حتت عقبا كم معسكر وتهدرات نبر ذا أمسلي مسرتها ومنبر أباي تترايوم زرخبو نقفنا مركابو حسنتون يبلو من اتحاقز نتوم زد اليوم ترايز تحاز ايو أبوش تهاجركم مزلو صدرا بيتكمن فتوتكمن مزعباز قداي كتزراربون الله بكم نزا حدقنيا قعزو كيوعلو حبروهم سبات بحري موتلو أب عباي بريطانيان تبصحون كمقحون تأثير كامملاس كقات مؤمنيو نزيادة حبريتا أب قاف داتي كي إميغريشن فاكتس توكسو